بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. الصرخة ديال الأستاذ سيدي حسين الفراح واخا صادفت هذا الإنسان يعني إن شاء الله. حنا كانت مذاكرة بيناتنا، ذاكرت مع السيد عميد كلية العلوم الاقتصادية والقانونية قبل يومين، وتكلمنا على ضرورة حضورهم، وأنا حثيتهم له وللسيد عميد كلية الآداب أنه هذا الأمر هذا ما تيعنيناش وحدنا، وفعلا كتلاحظوا حضورهم واستمرارهم، مع أنه هذه الفترة اللي درنا فيها النشاط فترة عادة الناس كتجلس فيها مع وليداتها ترتاح فيها عطلة وكذا، ورغم ذلك حضروا. وتكلمنا على ضرورة تصريف هذا المجموع، هذه الندوات كيفاش نصرفوها. تكلمنا، اقترحت علي السيدة العامة مشكورة وأنا تنشكرها على حضورها واستمرارها، وهذا يدل على طيب معدنها، وأنا نعرفها عن قرب أنها فعلا عندها واحد الاهتمام كبير بهذا الشأن هذا، زائد التدين الحقيقي فعلا، هي صاحبة التدين، وطلب الله تعالى أن يوفقها في مهامها. تكلمت معها على تصريف هذا الأمر في الإعداديات والثانويات عن طريق التواصل مع نائب التعليم، مع نيابة التعليم في الجهة. كاين واحد النوع ديال التعاون في هذه الجهة، تعاون مبارك إن شاء الله. هذا الأمر كيف ذكرنا غادي نصرفه، لكن احنا الذي نطمح إليه أنه يتصرف في جهة الدار البيضاء كاملة، ماشي في الجهة اللي عندنا هنايا، يتصرف في جهة الدار البيضاء كاملة. الأمر الثاني بالنسبة للخطاب الجهاد، خطاب الجهاد خصنا نفهمه. أنا في تصريح يوم الخميس عطيته القناة ميديان تي في، لا ما عندناش مشكل في الجهاد كحكم، مشكل فاش عندنا في معرفة حقيقة الجهاد. الأمر الثاني في معرفة مرتبة الجهاد، ولذلك كتسمعوا أنه بعض صور الجهاد جهاد عيني، بعض صور الجهاد جهاد كفايي، ما عندنا شيء. ولذلك الكثير من صور الجهاد اللي تيمشيو لها الناس محتاجة لإذن الوالدين أصلا. تيمشي واحد تيعصى الله تعالى في واحد الأمر اللي تيطلب أنه يتحقق به، هو داخل في دائرة المستحب، ما داخلش في دائرة الوجوب، حتى على فرض أنه الراية فيه واضحة وأنه مشروع ذاك القتال. وكينسى الواجب اللي هو بر الوالدين، ولذلك اشترط لي النبي عليه الصلاة والسلام الإذن، استئذان. واغلبيه هاد الولاد كتسمعوا حتى كيمشي عاد باش يتصل بالهاتف، راني في هنا في الجبهه كيقاتل وكذا، والدين ما كيساقوا الخبر حتى كيسمعوا راه تقتال ولا شي حاجه من هذا القبيل هذا. فالمرتبه ديال الجهاد. الامر الثاني عندنا مشكل في الجهه التي نيط بها، شكون اللي مكلف به؟ لانه حنا الا بغينا التاسي خصنا نشوفوا احوال النبوه، كيفاش تصرف النبي عليه الصلاه والسلام الجهاد، تصرف فيه باعتباره إماما سلطانا. ولذلك آية واعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل، يقينا عندي أنا أنها من ضمن ما ينبغي أن يتصرف فيه بالإمامة والسلطنة. ودرس رائع حسني داروا واحد الإفريقي مالي، يمكن كان وزير ديال الشؤون الدينية، سانو الاسم قطب سانو، جميل حول هذه الآية، هذه درس حسني حول هذه الآية، وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. رجعوا ليه، راه جميل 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 بواحد الشكل كبير. فالمقصود هذه الأمور حنا ملي ما كنعرفوش الخلفيات ديالها العلمية فعلا كتشتت علينا وكيوقع فيها واحد الأمر. إذا وأعدوا لهم ما استطعتم وخطاب لولاة الأمر، وإلا تصوروا وخطاب لعموم المسلمين. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة، القوة هنا مطلقة. وقال النبي عليه الصلاة والسلام ألا إن القوة الرمي، وكيتنوع الرمي بحسب تطور الأزمنة. الرمي اللي كاين الآن الرمي ديال سميتو القرطاس والكلاشينكوف مزيان. تصور خطاب لكل فرد سميتو يهيئ ويعد سلاح، واش توقع الفوضى ولا ما توقعش؟ بالقطع يقينا، بالقطع يقينا هو خطاب للنبي عليه الصلاة والسلام. ولذلك بعض صور الخطاب وإن كانت عامة في صورتها، لكنها خاصة في من وجهت إليه، عامة
بشرط هذا الوصف، عامة بشرط مراعاة الوصف. عامة بمعنى شنو معنيتها؟ أنها عامة أي أن كل إمام وسلطان مخاطب بها باعتبار أنه فيه الوصف ديال أنه راه كي يورث عن النبي عليه الصلاة والسلام هذا الجانب هذا. إذا ما عندناش مشكل في الجهاد كحكم، المشكل فاش؟ عدم مراعاة الضوابط ديالو. ملي كناخذ قول الله تعالى أقيموا الصلاة، تكليف بإقامة الصلاة، هل الشأن في المصارعة لتطبيق هذا الأمر الإلهي دون مراعاة ضوابطه، أم الشأن في مراعاة الضوابط ديالو؟ تصوروا بغيت نصلي قال لي الله تعالى أقيموا الصلاة، تصليت بلا وضوء، صلاة صحيحة في الصورة ديالها، في الظاهر ديالها صلاة، لكن في حقيقتها واش صلاة؟ لا. صليت قبل الوقت، غنصليو دابا العشاء. اللي قالت هذه قالت لي انا ملي عقلت الحمد لله كنصلي الصلاه قبل وقتها، هي كتفتخر وهي ما انتبهاش ان الصلاه بشروط لها الوقت، ان الصلاه كانت على المؤمنين كتابا موقوتا، شرط وجوبها دخول الوقت. اذا الامر بالشيء امر به وبشروطه. يقول ماء العينين في نظمه للورقات: والامر بالشيء اقتضى لشرطه، ومن فعل يخرج عن عهدته. الامر بالشيء يقتضي شروطه، امر باي شيء يستلزم الامر بشروطه. اول شرط العلم، الامر بالصلاه امر بالعلم بها، الامر بالجهاد امر بالعلم به. لكن حيث الناس كتصور انه الاحكام معزوله عن شروطها واسبابها وموانعها كيوقع الخلل. العلم تينصوا على ضروره انه خطاب التكليف هو اللي فيه الامر والنهي، دير ما ديرش، ما يمكنش يتفهم الا مقترنا بخطاب الوضع اللي هو الاسباب والشروط والموانع. لا وجود لخطاب تكليف الا مقترنا باحكام وضعيه، ولذلك صاحب المراقي يجعل خطاب الوضع اعم، وهو من ذاك اعم مطلقا، اي خطاب الوضع اعم من خطاب التكليف. اش كيوقع؟ لانه خطاب الوضع كيعتني بالشروط والضوابط. تنجي انا عندي حظ ديال النفس في واحد الحكم، حظ نفس في الجهاد، كنمشي نجري ليه بلا مراعاه شروط. عندي حظ نفس في التصنيف، كنبدا نصنف الناس، هذا مبتدئ، هذا ضال، هذا طاح، هذا ناط، بلا مراعاه ضوابط. عندي حظ نفس في الهجر، كنبدا نمشي نهجر بلا ضوابط. عندي حظ نفس في الاشتغال بالدعوه باعتبار انها هي الميراث النبوي، كنبدا نشتغل بالدعوه بلا ضوابط. اذا تنصرفوا حظوظ النفس ديالنا، راه ما تنصرفوش الشرع، لان الشرع حاشا واش يمكن تعمل به بلا ضابط ديالو. الضوابط شكون اللي تعرفها؟ هي العلم، هما اللي تعرفوها. من اعظم ضوابط الجهاد والامر بالمعروف اجماعا ان لا يؤدي تغيير المنكر الى اعظم منه اتفاقا. وذكرت لكم الحادثه ديال بناء الكعبه نفسها، وقلت لكم هذا شاهد مشهود، هذا شاهد متجلي ومستمر. إذا المشكلة هو هذا، ماشي في الجهاد، في طريقة الفهم. الحكم تخلي العلماء عن أدوارهم واحد النوع ديال التمثل اللي تكلمنا عليه، خصنا نعرفوا تمثلات الناس، ولذلك مزيان حنا سمعنا هذا الكلام. العلماء تخلاو على الواجب ديالهم، هذا نوع ديال التمثل عن طبيعة اشتغال العلماء. مرجعه إلى أمرين اثنين: مرجعه إلى طبيعة الموقف من السلطة، لأن كاين اللي عنده موقف رافض للحاكم مطلقا وإن كان مصلحا. شتي الحاكم واخا ما نعرفش اش يدير عنده من الإصلاح، الحاكم حيت حاكم ما نقبلش. وكان هذه العقلية اللي عندها واحد الرواسب ترجع إلى طبيعة الصيرورة ديال سميتو التحولات والثورية اللي تأثرت حتى بالمفاهيم ديال اليسار وغيرها، وتعرفوها الناس، ديال التميز. ما كاينش صله بالسلطان، واحد النوع ديال التميز لا ما تدخلش لا احتواك لا داوك، واحد المجموعه ديال الامور وهي خطيره. تاثرات الحركه الاسلاميه للاسف بها في واحد المرحله زايدات عليها، فكان واحد النوع ديال عندك ما انه مداخله السلطان كقضيه شرعيه كاين عندها حكم في الشريعه ولا ما عندهاش؟ كاين شي مساله ما عندهاش حكم في الشريعه؟ ما كايناش. أهل العلم تكلموا فيها قديما أم لا تكلموا فيها؟ رسالة جميلة ديال الشوكاني ألفها رفع الأساطين عن حكم الدخول على رفع الأساطين في حكم الدخول على السلاطين.
كاينه ضمن مجموع الفتاوى ديالو جميله. انا ان شاء الله نديروا لها شي قراءه باش الناس تسمع. وكاين علماء كثار، كاين علماء اللي لم يخالطوا السلطان. عدم مخالطه السلطان اختيار شغله هذاك. احيانا هو ما يطيقش شيء لانه نفسيته حرجه ما يصلحش لها يخالط. لكن كموقف عام جاوبوني على احتياج الامه الى من يقوم بالوظائف العامه التي تتوقف عليها مصالحها بحال وظيفه القضاء. عندنا قضاء محتاجين ليه في 4 الجهات، وعندنا 4 العلماء اللي مؤهلين ليه في حقهم فرض عين يتولاو هذه الوظيفه ولا فرض كفايه؟ فرض عين. عندنا 10 في حقهم فرض عين ولا فرض كفايه؟ فرض كفايه. إلا واحد استهربوا شغلهم موقف خاص شخصي. لكن حنا كنتكلموا على تدبير دولة، لأنه المجتمع تحولات إلى دول منضبطة محتاجة المؤسسات. غنشتغلوا في سياق مؤسسي ولا نبقاو كنشتغلوا كل واحد غادي كيخدم بوحده؟ مع خطورة القضية الدينية اللي صارت الآن في العرف العالمي قضية قومية متصلة بأمن قومي. الآن القضية ديال التدين هكا تحولات. الآن كل شيء كيتكلم على ضرورة أن تتحمل الدول مسؤوليتها في ضبط المجال الديني، وإلا غادي نبقاو كنشوفوا القتل اللي كاين. إذا ملي كنتكلموا القضية راه عندها حكم وخصنا نبسطوه للناس ويفهموه. وراه ملي تنقولوا حنا انخرطنا في هذا الأمر ماشي المصالح الشخصية، وإنما في هذه البلاد بالذات لقينا واحد مد اليد من ولاة الأمر بصدق باغي الإصلاح، مدوا لنا يديهم مدوا لنا يدينا. اش كتصوروا مدوا لنا يديهم باش نصلحوا هذه البلاد؟ نقولوا لهم لا، هذا راه الحمق. مع ضرورة استحضار أن التوجه الآن ديال الجهات اللي كتستعملنا إلا استحضرتوا ما أشرت إليه في قضية المؤامرة، التوجه إلى ضرب الدولة الوطنية وتفكيك العلاقة بين الحكام والمحكومين. والكارثة اللي حصلت في العراق كتشوفوها، والكارثة اللي حصلت في ليبيا كتشوفوها. ما نعرف أنا الناس حتى اللي انت باش غتفهم ضرورة أن تتكاثف الجهود في الصلة بين الحكام والمحكومين. حنا جسم واحد. شنو هذا الشيء اللي تشرق في الدنيا؟ ما كافي شيء نزيدو نعاودو نشرقو أكثر؟ أنا ما عرفت شيء. الناس اللي كتطرح المسائل خصها تبدا تستوعب وتشوف المآلات. طاحت أفغانستان، طاحت العراق، طاحت الصومال، طاحت مالي، طاحت ليبيا، سوريا مشات فين غاديين؟ انت حنا غادي نفيقوا انه راه من تجليات من اسباب ذلك السقوط هو العلاقه المفككه اللي كانت بين الانظمه وشعوبها. ما كيعنيش انه راه كل شيء كامل. حنا ناقصين. انتم ناقصين وبغيتوا الكمال من سميتو من الناس؟ ما يمكنش. حنا كلنا نسعى الى الكمال، نسعى للكمال ونقبلوا النقص بعضياتنا، وحنا كنتعاونوا. واحد الحاجه اللي فيها المصلحه واضحه كنتعاونوا عليها. اذا مساله التخلي والانزواء مرجعها لطبيعه الموقف من الحكام اصلا، او طبيعه الفهم لوظائف الدين. لأنه أحيانا تتصور وظيفة الدين على نحو معين وكتبدا تشترط على العلماء يقوموا بداك الشكل اللي تصورتيه. قرب لكم الأمر اللي اختزل الدين في الجهاد بحال هادو اللي مشرعوا هذا الأمر هذا، كيف كيتصوروا؟ كي غيشوفونا حنا متقاعسين، لأنه طبيعة الرؤية ديالو الدين كتستتبع واحد النوع ديال أنه هاد الناس راه ما دايرين والو. إذا كي خصنا نديرو نعالجو ليه داك التمثل، هو اللي خصو يتعالج. كتقول له ودي راه الدين ماشي هو هذا، كيبدا يفهم. نعم خصنا نكثفوا الحضور ديالنا بين الناس، لأن العالم وإن كان عالما دار ليه الشرع واحد المكانة وواحد التقدير، إلا أنه إلا ما حصلش انتفاع الناس منه ما غاديش يحصل المقصود الذي من أجله رفع الله شأنه. أعطيكم مثال: طبيب قرا الطب لكن ما تصدرش الناس لعلاجهم. بالنسبة للناس الطب ديالو واش انتفعوا فيه؟ لا. نفس الشيء العالم حصل لكن لم ينتصب للناس لإرشادهم وتعليمهم والصبر عليهم.
تقول لي لا، الله تعالى أوجب على الأمة أن تحترمنا. الله تعالى رفع القدر ديالنا، رفع القدر ديالك لأجل نفعك للخلق، إذا خصنا ننفعوا. فهذا الأمر هذا ما مختلفينش فيه، خصنا نكونوا حاضرين وخصنا ننفعوا الناس. نعم. إذا هذه تظهر لي فيها إجابة عن ما ذكر. بقات لي مسألة أخرى، مسألة ديال دور المرأة، لأنه ما كايناش مرأة معنا اللي شاركات بمداخلة يطرح واحد الكلام. احنا عندنا واحد المقاربة ديال تهيئة الظروف لمن يمتلك تجربة لتستفيد منه بغض النظر عن جنسه. ولذلك مسألة الجنس تابعة، ماشي هي الأصل. حضرنا لكم كفاءات باش تسمعوا ونستافدوا كاملين. ملي لقاو أنه كاين واحد الكفاءة نسائية ممكن كذا، ما عندناش مشكل. أنا أعلم أن من صور الخلل في الخطاب الديني المعاصر إزراؤه بالمرأة. كان عرف هذا الشيء، وكاين خلل وكبير، كاين خلل بحيث الراجل تيصرف التصورات ديالو عن الدين حتى لدرجة أنه ما يكرهش ما تكونش المرأة قدامه باش هو ما يتفتنش عليك. ما تفتنش عليه، مسألة شخصية كترجع لك أنت اللي خصك تغالب نفسك. فتيأسس عليها واحد المجموعة ديال الأمور في المجتمعات اللي تحولات وما كاينينش حنا فيها، واحد التحول كبير. ولذلك ما عندناش مشكل، النساء بناتنا وأخواتنا، زواج ديالنا، عماتنا وخالاتنا، بيناتنا الاحترام الكامل. وكان اعتقدوا، وإحنا عندنا تجربة في المجالس العلمية، النشاط النسائي أوسع فيها وأقوى من النشاط الرجالي. الانخراط النسائي في العمل أقوى عندنا من الانخراط الرجالي. التضحية النسائية أقوى عندنا من التضحية ديال الرجال. ونشوفوا التجربة ديال المحو الأمية نجحت في الرجال، ما نجحتش، نجحت في النساء. إذا هذه كافية بإذن الله، إجابات كافية إن شاء الله. تفضل السي سعيد. بسم الله. فقط عندي إضافة في نقطة من النقاط التي أثيرت، وهي علاقة العالم بالحاكم أو مؤسسة الدين ومؤسسة السلطة، والجانب الرسمي فيها والجانب الشعبي فيها. وهذه قضية متأخرة، يعني من حيث التسميات. دائما علاقة العالم بالحاكم كانت مرتبطة. الحاكم غالبا ما كان يستمد شرعيته من العالم. الحكام يعني كان الذين يبايعونهم العلماء، ولا يعتبر الحاكم حاكمان أو خليفتان أو سلطانا إلا ببيعة العلماء له ومصادقة العلماء على هذه البيعة. إذن شرعية الحاكم كانت تتحدد من خلال مرجعية العالم. وأيضا مشروع العالم كان الذي يسنده ويعطيه الشرعية في الوجود والاستمرار هو الحاكم. فكان هذا التلازم بينهما عالما وحاكما. صحيح كان هنالك بعض الحكام الذين مارسوا أنواعا من الجور والظلم التي استفزت علماء فانسحبوا ولم يرغبوا في تحمل المسؤوليات، لكن هذا لم ينفي السلطة لم ينفي العلاقة الدائمة بين العالم والحاكم. احنا استمعنا هارون الرشيد أو الخليفة جعفر المنصور كيف أنه اقترح على الإمام مالك أن يجعل الموطأ في المسلمين كلهم فنهى. هارون كتاب الخراج لأبي يوسف إذا قرأنا عن سير العلماء في علاقتهم بالحكام هذه وطيدة جدا. وحتى الخلفاء الصحابة الخلفاء الأربعة الذين جاءوا بعدهم هم حكام، وكانوا يتخذون مجلس الشورى يدعموهم ويستنيروا بهم ويأخذوا برأيهم. إذا هذه مسألة ماشي جديدة في التاريخ، هذه مسألة موجودة لها شرعية الوجود لا في القرآن ولا في السنة ولا في التجربة ديال المسلمين. مسألة الشعبي والرسمي هذه مسألة في النموذج المغربي بدأت تندثر وتنقرض. ربما كاين الحاكم عندما يريد أو المسؤول رجل الدولة عندما يريد أن يبرر مشروعا أو إجراء يأمر ربما العلماء أو يتخذ بعض العلماء لكي يعني يبرروا فعلا هذا القول.
لكن النموذج المغربي أنا أعتقد كما قال السي سعيد استطاع أن يذيب الجليد من حيث علاقة ما هو رسمي بما هو شعبي، فاندمج الرسمي في الشعبي، وأنجح مشاريع الإصلاح أنجح هي التي تلتحم فيها القمة بالقاعدة، وفشل الكثير من مشاريع الإصلاح عبر التاريخ هي التي انفصلت فيها القمة عن القاعدة، فأصبح للقمة مشروع وللقاعدة مشروع. وهذا الالتحام هو مجسد عندنا ولله الحمد واحد النسبة كبيرة جدا يعني في المغرب، وهذا سر من أسرار هذا الاستثناء الذي نتحدث عنه. عندما يحمل القائد مشروعا هو نفسه مشروع القاعدة، وعندما تلتحم القاعدة في المشروع الإصلاحي الذي يحمله القائد، وعندما يكون هذا المشروع حقا وصدقا لخدمة الدين والأمة والمجتمع. نحن من أوصانا أو من هو الوصي علينا في إقامة هذه الندوة؟ ومن يراقب أقوالنا وأفعالنا؟ ضمائرنا فقط، ضمائرنا فقط ومسؤوليتنا فقط. ولهذا المجالس العلمية ولله الحمد في ظل إمارة المؤمنين تفعل ما تشاء، وعليها أن تفعل وأن تتحرك وأن تؤطر المواطنين وأن تكون يعني تقوم بواجب الوقت المفروض عليها اليوم يعني من حيث هذا الوعي والتكوين. فإذا هذه مقولات أصبحت لا معنى لها. الذي لم يريد أن ينخرط في مسار الدعوة والتصحيح والإصلاح للفكر يعني وتدين المجتمع، هذا خطاب منعزل، هذا غيبقى في الظل وغيتجاوز التاريخ وسيبقى لا معنى له. ولكن الذي يصمد في النهاية ويستمر في النهاية ومستند إلى الحق من حيث أصوله، من حيث منهجه، من حيث تصوره، وتضافرت فيه الجهود وتكاملت. فقط هذه النقطة يعني كي لا تشوش كثيرا، لا معنى لشيء في التجربة المغربية خصوصا اسمه رسمي واسمه شعبي. هذه تمت إزالتها أو لنقول انتهت أو انقرضت، وما هو رسمي هو شعبي وما هو شعبي هو رسمي. الدليل السيدة العاملة هي موجودة معنا، الإخوان رجال السلطة موجودين معنا، مجتمع الطلبة موجودين معنا، الأساتذة العلماء من الجامعة. هذا الشيء يحسد عليه المغرب، هذه اللحمة ما بين المكونات المختلفة من أجل خطاب واحد هو الذي يعطي القوة للخطاب عندما يسند علما وسلطة وفكرا وتربية وسلوكا في المجتمع. فهذه قوة للخطاب وليست ضعف للخطاب، وينبغي أن ندفع في هذا الاتجاه لأنه هو الغرض من الإصلاح حينما تجتمع عليه القوى المتكاملة وتتعدد مداخله فيكون نافعا إن شاء الله. وشكرا.